عيب وعار باش نبقاو ساكتين قدام هاد الشوهه ديال هاد اللايفات ديال الزواج اللي بداها اللي كيدعي نفسه فقيه، للاسف الشديد كيتكلم باسم الدين. معاذ اللي كان تواصل معي شحال هادي، سنين هادي، اللي كان باقي ربما يعني مازال ما دخلش في هاد المتاهات، ومجموعة اللي ولاو كيقلدوا في تيك توك. فانا كندعم الحملة اللي بداها الاخ عثمان الفاسي، كنشكر بزاف من هذا المنبر وكل شيء الاخوة والاخوات اللي دعموا واللي واقفين معاه في هذه الموجه الكبيرة اللي كنتمنى باش يوصل اكبر عدد ممكن ديال الناس، وخصوصا باش يوصل للسلطات الايطالية والسلطات المغربية باش يبداو يحققوا في هذا النوع ديال التفاهة، وخصوصا داكشي اللي وراها اللي كيكون بعض المرات اجرام. كاين كما بين الاخ عثمان كتكون تجارة في البشر، كاين نصب، احتيال، ربما بعض المرات دعاره، الله يستر، ولا فساد. فكنطلب من الاخوة والاخوات كلهم اللي يشوفوا هذا الفيديو باش يبارطاجيو، باش حتى هما يحاولوا ما امكن بكل الطرق القانونية والمشروعه باش يوقفوا في وجه هذه المحتويات اللي عينا منها، اللي كتشوه المغاربة والمغربيات. وكنطلب ايضا من المغربيات العفيفات ما يبقاوش يطلعوا مع هذا الفقيه. الزواج ما كيكونش عن طريق تيك توك بهذيك الطريقة وبهذيك الشوهه. فشكرا مرة ثانية للاخ عثمان والاخوان كلهم اللي بداو هذه الحملة اللي انا كندعمها وكنضم ليها، وكنحاول ان شاء الله بكل شيء الوسائل اللي عندي واتصالات باش نتعاون معكم، ونحاول ما امكن باش نوقفوا هذه الشوهه اللي ما خصناش نبقاو يعني ساكتين عليها. فشكرا لكم كلكم، ولا للفساد، لا لهاد اللايفات ديال ما يسمى بالزواج عبر تيك توك، ولا لمن يتاجر اليوم باسم الدين وباسم الفقيه باش يحاول يجمع فلوس اللي هما.